صباح الخير يا عمر. صباح الخير عليكم، مرحبا بكم. مرحبا بك خونا من الجزائر، من مجاية من عوش بني معوش. سي عمر، الأستاذ سي عمر من بني معوش، أستاذ محاضر في المحاضرة نتاع مهرجان بن خداش غربوز، وعنده تجارب علوم متوسطية وفرنسا وشمال الضفة ضفتي البحر الأبيض المتوسط، وإن شاء الله نستفيد من خبراته في الندوة وفي المعارض وفي جلسات الحوار وفي الموائد المستديرة، وإن شاء الله مرحبا به. حابين ناخذ لمحة على القدوم نتاعه وكيفية القدوم نتاعه وشنو البرامج اللي من أجلها وشنو باش يقدم لنا من إضافة وشنو باش يصير تبادل خبرات وتبادل اتفاقيات وشراكة وعمل وتعاون. إن شاء الله معاكم سي عمر من الشقيقة الجزائر. صباح الخير عليكم سي نور الدين، مرحبا بكم في الجناح تاعنا، الجناح تلنجاف لبلدية بني معوش الجزائر. طبعا قدومنا إلى بلدية بني خداش تونس من أجل عرض منتوجاتنا وتقديم محاضرة حول التلنجاف لبلدية بني معوش وإمضاء اتفاقيات شراكة وتعاون مع الجمعيات التونسية والليبية من أجل تطوير شعبة التين في بلدية بني معوش وكل محيط البحر الأبيض المتوسط، ومن أجل التعاون وإحنا بصدد تحضير لقيام بالصالون الدولي للتلنجاف في بلدية بني معوش لسنة 2024. هذه هي بداية التحضيرات لهذا الصالون والملتقى الدولي الذي سننظم كذلك في بلدية بني معوش. باش نخرج بك شوية على الخارج. كيفاش جاتكم الإقامة في بني خداش؟ وين سمعت على ما سمعت أن في دار النعيم في بني خداش ميزون تروغلوديت تحمل كامل التقاليد المشابهة بين بني خداش وبني معوش، هي تتقارب رغم المسافات إن شاء الله. وسي معوش باش يقدم لنا شنو ظروف الإقامة، ظروف البلاد، شنو هو شاف متغير، شنو هي الحاجات اللي عجباته، شنو هي الحاجات ما عجبتهاش زاده. صراحة الاستقبال كان ممتاز جدا، لم نكن متوقعين الجو والاستقبال وظروف الإقامة جيدة جدا ممتازة. في ناس ما عندهمش يعني إمكانيات باش يعني يكونوا في مقر الإقامة في برج النعيم، يعني منطقة حضارية وتاريخية ويعني شيء ممتاز جدا. احنا صراحة في بلدية بني معوش ما عندناش الأماكن هذه، البلدية تاعنا منطقة جبلية نعانيو يعني نقص المرافق العمومية. يعني شكر يعني جميع السكان بلدية بني خداش وخاصة سي نور الدين وأعضاء كل أعضاء الجمعية تاع بني خداش. على فكرة استحضرت معلومة، صديقنا من 2018 لما حال الإنسان يطلع من تحت الفوق، هو مسكين من الفوق من 1200 متر إلى 680 متر على قمة جبل الدمر، وساد المتفضلوا يتعرفوا على خاصة الجانب العلمي اللي هو مخفي فيه إلى هذا الصباح. وإن شاء الله بعد شوية باش تكون الندوة يكون فيها بمداخلة ويتفضل هو يقدم لنا الندوة. الندوة يعني اللي حضرتها خصيصا لبلدية بني خداش وجميع الفلاحين والعارضين هنا تخص كيفية توسيم التلنجاف مسار توسيم الجاف لبلدية بني معوش من أجل تقديم مساعدة علمية للجمعية بني خداش من أجل تقديم ملف تاعهم يعني. جاي بنعرف ما كانش تنظيم ما قالش خاصة المشكور دكتور حشمة وسيل منسق العلمي للدواء
السيد طارق الشبراوي رئيس جمعية سنة القصور، والأستاذ الكيلاني الدواتي المدير العام للتنظيم، السلطات المحلية والإدارية والأمنية والجهوية. كما نشكر صديقي محمد نور الدين حمودي، كانت مداخلة صغيرة عن التجربة تاعنا في توسيل منتوج في الجاش في بلدية المعوش. إن شاء الله نشكل دورهم ليس مسؤول. دونك احنا كونا الجمعية في 2015. أنا فوزت في الأرشيف والأرشيف المحلية في الولاية. المنتوج يعني تبع سنوات الثلاثينات كان الجزائر تصدر حتى قامت بالتصدير في سنوات 30 و40 عصر الاحتلال الفرنسي. هذه الصور في منطقتنا هي كان نعمل لتحويل التيل و ديكتاج، وكان تسمى ذاك الوقت فيكسيشن الجيلي وفيكسيشن الجيلي. ما كاينش نعرف كاين في جرائد اللي يهضر على انجاف الجزائري ماشي على سبيل عائله الفاتوره دورجين اغريكول. هذه يعني من طرف وزاره الفلاحه. يا كي يقبلونا الملف تاعنا يا لاريتي دو 22 سبتمبر 2016 portant attribution du signe de reconnaissance de la qualité des produits agricoles en indication géographique de la fixe sèche de المعوش الموجود يعني أو موجود في الجريدة الرسمية تاعنا. ورابع الجاني خالد هو أمين المال للجمعية. الله يبارك فيك. صحة. الله يبارك فيك. لما برشا فلاحين كانوا سند لينا، كانوا معانا وسندونا باش نمضي الى الامام في هذه المشاريع. لذلك ارتأت هيئه المهرجان تكريم. هي ثقافه التيم. حافظنا وقت على التيم ككلمه عامه مشترك تونسي واضح. لما ركزنا على جانب اللغه المشتقه اللغه والغربوس تحديد الخصوصيه اللغويه، وهنا ما نحبش نذكر ان الملكيه اللغويه محليه، ولكن هي مفتاح من مفاتيح الجانب الثقافي. رياض القصور ببوغداش وجمعيه مهرجان الغربوس. مهرجان